حبيباتي، مرحبا بكم في مطبخي، مطبخ مناز كيتشن. كيما راكم تشوفوا هنا راح نديرو ان بتي بو دو سكري مي با تيلمون، لازم نحافظوا شويه كمان على الصحه تاعنا باسكو السكر عدو لدود للجسم الانسان. اياكم والابيضين هما الملح والسكر، دونك يلفو بيان فيغ اتونسيون. مي ثاني لازم شويه سكريات في الجسم. اليوم حبيت حبيباتي نشارككم واحد الطبق وبيان واحد لا تارت راح نديرها بالبخسيس وبيان التين. اللي ما يعرفوش الكرموس، التين ولا البخسيس، احنا بلادنا شاسعه وكبيره ما شاء الله، يعني دونك كل ريجيون واش تسميه. طبعا حبيبتي هنا وبيان يعني هاد لا تارت بيان سور لا تارت دو باز نتاعها راح تكون ان سابلي ou bien une pâte sablée، ومنا راح تكون كي شغل اون كريم باتيسيير. كريم باتيسيير راح نقولوا واش فيها. لا بات سابلي بيان سور تعودتوا عليا معايا في قناتي، عندي بزاف يعني وصفات كانت القاعده تاعها هي لا بات سابلي، مي معليش اون فا لا ريبيتي انصامبل. بالنسبه لا بات سابلي حبيباتي انا خيرت 200 تسمى، خيرت الصغيره يعني لا بات يعني ماشي بزاف لاباط، يعني لاباط تكون صغيره. 250 غرام نتاع فارينه، 75 غرام سكر غلاس، 125 غرام دونك هاي ليك نتاع زبده، رشه الملح، بيضه، فوالا هاي ليك بيضه. وطبعا اخترت هنا نوازيت وبيان لاغوم تاع نوازيت. هذا فيما يخص البات سابلي. نرجع الان فيما يخص لا كريم باتيسيير اللي تكون فوق لا بات سابلي وتكون فوق منها بيان سور كتزيين هذا البخسيس يعني المفيد جدا للصحه. دونك حبيباتي اذا كنتم تعانيوا ثاني من الامساك على بالك عاد فريمون فو لو ستريس وفو فريمون المشاكل يعني دي فوا اليوميه اللي نعيشوهم حتى مع اولادنا، حتى مع نوتر بوتيت فامي، نوتر بوتي انفيرونمون، يعني سا بروفوك بزاف حوايج للجسم الانسان، يولي يتفاعل زي اخر، ويعني هذو كامل حوايج يصراو لداخل وحنا ما على بالناش. كما الامساك طبعا قادر يكون مرض، قادر يكون حالات نفسيه، قادر يكون يعني لازم احنا ثاني نعاونوا رواحنا بالوجبه الصحيه، لي روبا سان، لي روبا اكيليبري في السكر في الملح وفي كامل في الفيتامين. دونك هنا هذا كي شغل فيه ماده لزجه راح تساعد فريمون لانتستان انه يكون يخدم، يعني ما يكونش هناك امساك. طبعا هذا قول الاطباء، احنا غير نقراو برك. دونك هنايا نسحق 6 حبيبات يكونوا ملاح نتاع البخسيس وبيان التين وبيان الكرموس. نحتاج 2 بيضات، 200 مليلتر تاع لا كريم فريش هاي ليك. راح نحتاج ثاني هنا 4 مغارف كبار نتاع مسحوق الفول السوداني، حبيتي ديري اللوز ديري، 20 غرام من الزبده، 20 غرام سكر غلاس، و40 غرام من السكر العادي. وطبعا نحتاج لافاني هاي ليك، ونحتاج ثاني هنايا لاغوم تاع النوازيت. دونك لاغوم تاع النوازيت راح نحتاجها في لاباط سابلي وفي لا كريم باتيسيير. نبداو نوجدوا مع بعضنا لاباط سابلي. اذا هنا فرغت لافارين تاعي، درت فيها ان بوي كيما راكي تشوفي، نحط فيها بيان سور هنايا 125 غرام تاعي نتاع الزبده. فوالا نبدا ندخل جو مالاكس، ندخل الزبده مليح في فارينتي. هذه سي اون تكنيك دو باز، حتى اللي ما تعرفش ان شاء الله تعود تعرفها وتعود تديرها وتنجح لها ان شاء الله. فوالا بون ندخلها باش ما نطولش لا فيديو، ندخلها في بعضها ونجي. اذا حبيباتي كيما راكم تشوفوا هنايا راني دخلت مليح الزبده دونك في لاباط وبيان في الفارينه. كاينه بنات صغار ما يعرفوش يخدموا، دونك il faut toujours à chaque fois reprendre la même chose.
بون هنايا راح نضيف السكر تاعي. فوالا هذه سيت اون بات صابلي، ما تخافوش منها طول. فوالا بيان سور ما ننساش قرصة الملح. فوالا قرصة الملح il faut pas l'oublier parce que هذاك الملح راح il va relever le goût تاع لو سكر. ندير دركا حبيبة العظمة تاعي او بيان البيضة. فوالا ما كانش ما اسهل من هذه الخدمة. فوالا دركا راح ندير شويه او بيان قطره باسكو ماذا بيا نفس النكهه اللي تكون في لاباط صابلي تكون في لا كريم باتيسير تاعي. راح ندير قطره فقط، قطره ابين. فوالا زيدي شوي، ما نكثرش يعني بزاف، زيدي زيدي. فوالا سي بون. ها شوفوا قطره فقط باسكو هو اصلا ملون اون ميم طون منكه. فوالا لابول تاعي بسم الله ما شاء الله. فوالا با دو بروبليم. دونك ندورها مليح ما بين يديا، il faut jamais حبيباتي تعجنوها. فوالا فوالا لابول تاعي شوفوا ما شاء الله. دونك هنايا واش ندير وعلى فكره تقدروا يعني تستعملوا في هذا لا تارت، يعني لو جونغ دو تارت هذا تقدروا تستعملوا بيان اونطوندو لا بات فيوتي او العجينه المورقه، ما كان حتى مشكل. لا بات بريزي تفترق شويه يعني تفرق شويه على لا بات صابلي مي تقدروا تستعملوها. دونك نخليها ترتاح كما تعلمنا مع بعضنا، اي عجينه تخليها ترتاح. هذا كامل برك باش تعطيك الطوع من بعد تخدميها كوميل سو. نتلاقاو ان شاء الله. اذا فيما بين ما ترتاح لي لاباط نقص معاكم انايا حبيبات. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله هايلين. نقص اون كارتي، اون كارتي يعني ان كار. نقصها دونك اون 4 بارتي صافي شاكان يولي ان كار. هذيك على هذيك نسميوه ان كارتي. فوالا هكذا حبيت نفهمكم. هاوياكي كيفاش راح نقصها باش نزين بيها لا تارت نتاعي. دونك نقصهم كامل ونتلاقاو. اذا حبيباتي لاباط راهي كي ارتحت شويه. دركا انا خيرت دونك هذا لو مول ريكتانجل رايحه نديرو هنا. دونك حليت لاباط نتاعي نحطها في البلا تاعي بيان لو مول الون او فور ونولي لكم. اذا حبيباتي هاي لي كيفاش قطعت هذوك البخسيس او بيان التين او بيان الكرموس. دركا في بول كيما هذا واش رايحين نديرو الان؟ رايحه نكسر فيه زوج بيضات تاعي. دونك هنايا راح نبريباري انايا لا كريم تاعي اللي راح نحطها. هالا اللي راح نحطها معاهم. دونك هنايا 200 كما قلنا 200 مليلتر تاع لا كريم فريش او الكريمه السائله. هنا برك كانت في الفريجيدير. فوالا اذا نزيد معاهم بودره الفول السوداني، ليكستري نتاع نوازيت. انا ما عنديش هنا يعني تاع الكاوكاو تاع الفول السوداني، ما عنديش ليكستري تاعو. اذا هذيك ليكستري نتاع نوازيت قلت لكم ما عنديش يعني ليكستري تاع الفول السوداني، هو كاين يعني في السوق. نزيد هذاك 40 غرام تاع سكر عادي هاوليك والسكر فانيلي. تري بيان. نخلط هذا الخليط كامل مع بعض. حتى يمتزجوا مليح المكونات.
اذا كيما رانا نشوفوا هذيك الزبده بيان سور ما قلت لكمش عليها، انا دهنت بها لو بلا تاعي، هذا دهنت بها لو بلا باش ندخلو في الفور. بسم الله. دونك نفرغ عليها كامله، الرائحه هايله ما شاء الله. وما تنساوش حبيباتي صحيه جدا هذه الوصفه. فوالا دركا كيما راكم تشوفوا نبدا نحط هذو تاوعي لي كارتيي تاوعي نتاع لي فيك. ما تخافوش لا شتات يعني غرق لكم في لا بريباراسيون ماشي مشكل. اذا نحطهم كامل ونوري لكم حبيباتي. فوالا كيفاش حطيت لي كارتيي هذوك تاع لافيك. انا التزيين ما يهمنيش بزاف، انا جيمغي بيان فريمون غاردي لا فالور اليمونتير، القيمه الغذائيه دو لا شوز. دونك انا جو في saupoudrer du sucre glace فوق لا كونسيستونس نتاعي بيان فوق لي فيغ هذوك. فوالا هكذا بزايد. ندخلها الان الفرن اللي كنتو سخنتوه على درجه عاليه، لازم تكون درجه عاليه، واحد 240 درجه مئويه. ندخلوها طيب ان شاء الله. كي طيب احنا نشوفوها مع بعض. اذا حبيباتي كيما راكم تشوفوا ها هي لا طارت نتاعي بالكرموس ولا البخسيس ولا التين، راهي واجده امامنا. شوفوا ما شاء الله عليها. طيبتها استغرقت لي واحد حوالي 30 دقيقه وهي طيب. نتمنى حبيباتي عجبت لكم لا فيديو تاع نهار اليوم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى مفيده. دمتم حبيباتي في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.